السلام عليكم. f تابع جدول التغيرات المعطى كما يلي: من ناقص لا نهاية لناقص واحد غير معرف، للواحد للزائد لا نهاية، عند الواحد غير معرف، بين الناقص واحد والواحد ما في شيء، معناته التابع غير معرف. طلب مني اوجد D f. D f اتفقنا عليها الدرس الماضي، مجموعة تعريف التابع نحصل عليها من سطر x، من سطر x من ناقص لا نهاية للناقص واحد. ناقص واحد غير معرف عنه، فبفتح المجال اجتماع، ما في شيء بين الناقص واحد والواحد، اللي بلش من الواحد لوين؟ للزائد لا نهاية. الزائد لا نهاية دائما مجالها مفتوح. نجي للواحد غير معرف عند الواحد، فبفتح المجال، فصار عندي من ناقص لا نهاية لناقص واحد، من الواحد للزائد لا نهاية، مجموعة التعريف. هلا بده مجموعة تعريف التابع f فتحة. نجي ل f فتحة معناتها سطر f فتحة. اقرأ f فتحة معناتها سطر f فتحة. كله معرف هون. هون غير معرف. هون معرف. فبنرجع بنلاقي انه هي نفسها مجموعة تعريف التابع f. هي نفسها مجموعة تعريف التابع f. مثلا لو كان هون في مثلا ناقص 5 وحاطط لي تحته خطين معناتها ما بدي اياه، فبفتح المجال عندي. D فتحة، اسف، D f فتحة هون وهون، فمن ناقص اثنين لناقص واحد، ومن الواحد لوين؟ للزائد. خلصنا من هون. اوجد صورة المجال من ناقص ثانية لناقص واحد. من ناقص ثانية لناقص واحد. يا جماعة f هذا اللي جواته بسميه مثل x، معناتها بلاقيه بأي سطر؟ بسطر x من ناقص ثانية لناقص واحد. الجواب الناتج f فالسطر f x، فالجواب دائما بسطر وين؟ f x. من وين لوين؟ من الناقص واحد للزائد ثانية. اتفقنا انه الزائد ثانية المجال دائما مفتوح. الناقص واحد شو فوق صورتها؟ ناقص ثانية، معناتها ما بدي. خلص الطلب. حلول متراجحة. اتفقنا انه حلول متراجحة دائما نحصل عليها من سطر x، من سطر x. f x اكبر او تساوي الواحد، بروح لسطر f x ليكو وبدور على كل شيء اكبر من الواحد. ناقص واحد حيجي بعده صفر، حيجي بعده واحد. إذا عم نمشي بالترتيب معناته هون في واحد، صح؟ حيجي بعده كله فوق الواحد. f x اكبر او تساوي واحد، معناتها هون محققة، اما هون غير محققة. تركناها، نجي للمجال الثاني، كله اكبر من الواحد، كله اكبر من الواحد، كله اكبر من الواحد، عند الواحد، معناتها هي كلياتها شبه اكبر من الواحد. من الزائد لا نهاية للواحد هذا كله المقدار اكبر من الواحد. فبنجي للمجال، بنطلع لفوق الواحد اذا شفناه، فبدنا ناخذ فوق، ما في شيء فوق، ما لقيت شيء فوق، فحسميها الفا. شو حسميها؟ الفا. بالعادة بلاقي الجواب 3 7 ناقص 2، ما لقيت شيء، فشو سميتها؟ الفا. المحققة هي اصبعتين، بطلع لفوق من الفا لوين؟ للناقص واحد. تركت المجالات، بيجي للمحققة الثانية، من وين لوين؟ من الواحد للزائد لا نهاية. الزائد لا نهاية علمتكم دائما مجال مفتوح. هلا بنجي بدي اياها او تساوي، هون ساوت الواحد، فبسكر المجال. عند الناقص واحد غير معرف، فبفتح المجال. عند الواحد جوابها فوق زائد لا نهاية، ما بدي اياها، فبفتح المجال. حنعيدها على السريع. f x اكبر او تساوي الواحد، عند الالفا كان جوابها واحد وبدي اياها فسكرت المجال عندها. عند الناقص واحد كان غير معرف، وعند الواحد كان غير معرف، فما بدي اياها. خلصنا منها. f فتحة اصغر او تساوي صفر، المشتق سالب او صفر. يلا المشتق هون شبه موجب، مشتق هون شبه سالب، حلوله من وين لوين؟ من الواحد للزائد لا نهاية. الزائد لا نهاية دائما مجال مفتوح، والواحد هون حيكون المجال مفتوح لأنه غير معرف، لأنه غير معرف. وخلصنا طلبات هذا جدول التغيرات التابع. بالتوفيق.